بسم الله الرحمن الرحيم. ناخذ إن شاء الله اليوم مثال عملي على أهمية تحديث البيوس. ففي عندنا جهاز دل، قمنا بتبديل المعالج، ظهرت لنا الرسالة التالية على الشاشة. هذه الرسالة ملخصها System does not support the installed processor، إنه الجهاز هذا ما بدعم البروسيسور اللي قمنا بتركيبه الجديد. طبعا على الرغم من ذلك إنه الجهاز شغال، نحاول نقوم بعملية تحديث للبيوس ونشوف هذه المشكلة تنحل أم لا. تحديث أنا حاطه على الفلاش، من خلال الفلاش بنعيد تشغيل الجهاز مرة ثانية، نعمل بوت منها مباشرة، نضغط F12. ظهرت عندي البوت منيو إذا بنلاحظ، نختار USB، هذه فيها فري دوس، نختار ملف البيوس O755 آخر ملف -A22، نضغط مفتاح انتر بيعمل له لودينج. about to replace Optiplex BIOS, press any key to replace A01 with A22. نلاحظ فرق كبير بيناتهم. نضغط مفتاح انتر confirm yes، الجهاز بيعمل ريستارت وببدأ بعملية تحديث البيوس. قلنا العملية بتاخذ لنا 10 دقائق، بس هي ما بتاخذ 10 دقائق إن شاء الله، أقل. نوقف الفيديو. عمل الجهاز إعادة تشغيل، المسج اختفت ولله الحمد مثل ما توقعت. لو دخلنا على البيوس بالF2 شفنا شو الفيرجن اللي صارت. نلاحظ الفيرجن تاعت البيوس A22.